صباح الخير عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحة جيدة يا رب. اليوم بديت معكم هذا الروتين. اليوم درت ال grand ménage لل salle de bain، هذيك تاع القجوره اللي كنت دايرتها الداخل، دايرة فيها انا السرابيت كاع صوالح تاع ال salle de bain، دخلتهم خرجتهم. les produits اللي نستعملهم انا في ال salle de bain هادو هما: هذا Brilex، وهذا تاني هذا persil، هذا Persif. هذه la première fois نستعمله، مليح عجبني، بصح Brilex مداري صح. هذا تاع الزجاج باينة، و Aigle حاشاكم تاع التواليت. انا des fois نشري هذا تاع الجافيل وكاين هذاك تاع الخزامه، لو زوج ملاح. وبلا ما نسو la javel، هذه ما نستغنوش عليها. اليوم غادي نحك ال salle de bain من الفوق لتحت، ما غاديش نشارك معكم باش طويل، باش الفيديو ما يجيش معكم طويل. كاع تعرفوا تنقوا ال salle de bain، فهمتوا؟ انا بغيت غير نشارك معكم les produits اللي نستعملهم فيهم وغير باش نحمسكم، خاطش عم وحده قالت لي: على بالك كي نتفرج الفيديو تاعك نتحمس ونوض نقضي. هي الحمد لله راني ندير فيكم شوية الطاقة والحماس. تما راه تما les vidéos تاوعي راه عندهم كيفاش يقولوا نتيجه، الحمد لله يا ربي. وكاع المشتركين اللي دخلوا عندي جدد نقول لهم مرحبا بكم، نورتوا القناة. بلا ما ننسوا المشتركات القدم، ونقول لكم نبغيكم ونموت عليكم. هنايا بنتي راهي تعاون فيا تاني. هذه la poubelle انا دايرتها حاشاكم في التواليت، راني نغسلها، خليتها تكمل. هنا فطوري اليوم درت الشوربة كما راكم تشوفوا، ودرت بيتزا. بيتزا درت شحال من موديل، بصح بيتزا بدون لحوم. بيتزا هذيك غير بال fromage râpé و la sauce، هذه بيتزا بالفلفله وال fromage râpé وب la sauce. ودرت تاني les soufflés عمرتهم بالتشكشوكه الداخل. اليوم ماكله تاع اليوم. وهاد البيتزا كنكمل لي fromage râpé، درتها هكا بال fromage fondu. ومن بعد دخلت دوشت. قبل ما دوشت احتنيت بوجهي، وغادي نشارك معكم les produits شا درت، خاطر كان عندي عرس، ونخليكم مع الفيديو. الحاجة الاولى، انا كي ما يكونش عندي gommage نشروه من برا. انا des fois نشري، انا الكثرة كنت نستعمل في ال masque وال gommage la marque Kaliderm، بصح هاد الخطرة نستعمل في هادو ابو سعد، بصح كي يكملني نشري Kaliderm. انا يعجبني Kaliderm. باش ندير تقشير لوجهي شندير؟ نقبض الليم، حبه ليم، نقسمها بين زوج ونحط فيها السكر ونقش ونحك كاع وجهي. نتوما شوفوا كي ديروها من بعد تغسلوا وجهكم، تشوفوا la différence بين كي كنتي وكي وليتي، وبروحه يصفي الوجه، يبيض الوجه، يصفي الوجه مليح. ويليق من داك نديرو هذا التقشير، هذيك la peau morte تنقلع، فهمتوا؟ هذاك الجلد الميت بهذا التقشير نقلعوه. يليق surtout حنا نسا، يليق المراة تتهلا في روحها من داك، ما تنساش روحها. انا كي نقشر وجهي موراها ندير هذا الماسك، هذا الماسك تاع بالخيار، راكم تشوفوا فيه، غسول طبيعي بالخيار. انا قبل كنت نستعمل Kaliderm تاع l'argile تاع الغسول، كي كمل لي شريت هذا ابو سعد. ابو سعد تاني مليح، بصح انا نبغي Kaliderm، ملي كنت عزبه ندير Kaliderm. وهذا من la marque Peau Parfaite، هذا النيله الزرقاء، هذا eau de rose، ماء الورد. كاين هذا وكاين دوك نوريكم الاخر، هذا تاع ابو سعد. هذا تاع ابو سعد شباب بزاف، même الاخر شباب. هادو مزيل عندكم déjà، هذا راه في الكمال. هذا مزيل المكياج، يقلع démaquillant ويزيد يرطب ويريح البشره. خير من تشرو démaquillant وحده وتشرو ماء الورد وحده. هذا متعدد الاستعمالات. هذا شوفوا الصباح كي تغسلوا وجهكم، الا ماذا بكم كل يوم ترشوا على وجهكم، كل يوم ترشوا على وجهكم هكا. هذا ال eau de rose مليحة غاية، مليح البشره. ها راني نوري لكم tonifiante démaquillante hydratante، ترطب البشره. هادو للزوج ملاح، فهمتوا؟ ماشي ما كاش différence بيناتهم. قلت لكم انا الصباح كل يوم الى ديروا في القطن كيما هكا، coton disque ولا قطن normal ولا، ومسحوا وشكم. كيما انا هذاك ابو سعد ما نستعملش كاع القطن، خاطش ابو سعد فيه نشاته، ينشط، فهمتوا؟ عندكم هكا ندير على وجهي ونروح نشرب قهوتي، نخليه ينشف وحده، ما نشفش وجهي. بصح هذا تاع Peau Parfaite لا، ندير في داك coton disque، في داك القطن، نمسح وجهي ونخليه. وهذا دول هذا ازالة الشعر، انا نستعمله، هادو تاني ملاح، هذه من la marque دول. هذه تقبضيها تحكيها هكا بيدك قد ما تحمى شويه، من بعد ديري بها. وهادو راكم تشوفوا فيهم، هادو تاني ملاح بزاف، هادو ينباعوا زوج ب25 mille. انا شريتهم من وهران هنا، ما على باليش شحال. انا هادو ما نلقطش انايا، بصح شواله نقلع الشعر الزايد اللي من الفوق، هيا غير بيهم نخدم، غير بيهم. واللي يقول لك ينوض لك الشعر بزاف ولا هادي، ما تعرفي من وين تاني نخدم بيهم و normal، فهمتوا؟ انا ماذا بيا يقو حواجبي. وتاني هادي تاني تسقمي بها حواجبك، بصح هادي انا pour moi زعما شكله مانيش عارفه، تبان لي شكله والله اعلم، انا ما نستعملهاش بزاف. بصح كاع هكا ودرت غير الماسك وكاع ما خربتش في حواجبي وفيه، حتى من بعد رحت la coiffeuse، هي اللي سقمت لي حواجبي وكوافت لي، مقصت وكوافيت. ني عارفه غادي يدخلوا صحاب تاع تلقطي حرام، ما نلقطش، قلت لكم غير نسقم، نقلع غير هكا الزيادة تاع الفوقاني. ومن بعد دخلت دوشت. انا نستعمل هذا تاع كاليدا شامبوان، بصح ننصحها اللي صابغه شعرها ما تستعملهش، خاطش انا كي اللي نشف لي شعري بزاف، زاد نشفه لي. فيولا كان عندي شامبو تاعها باقي غير après-shampoing، خير après-shampoing كمل لي، راه باقي لي غير الشامبو كمل لي، باقي لي غير après-shampoing. اللي ما صابغه شعرها يجي عليها هذا كاليدا مليح، وكاع راهم يشكروه، بصح انا كي دايرة les mèches ما زاد نشف لي شعري بزاف. وانا كيما نهار اللي ما نكيسش قلت لكم ندير هذا gommage، هذا تاع الجسم، هذا من la marque Yves Rocher، شباب بزاف هذا تاني. من بعد تحسي الجسم تاعك رطب. وال gel douche هذا فينوس هو راه في الكمال، هذا غني على التعبير، رخيص وشباب. انا يعجبني هذا ال gel douche، انا ملي خرج هذا فينوس انا نستعملها غير هو، بصح نبدل فيهم بزاف. من بعد كي دوشت وكملت، غسلت فمي ب dentifrice وغسلت وجهي بهذا، هذا غسول الوجه ابو سعد. هذا تاني مليح، بصح قلت لكم انايا سواليس اللي خرج على وجهي، قلت لكم البشرة تاعي جافه، سواليس هو اللي خرج على وجهي، donc يكمل لي نشي سواليس. وهذه انا هذا ما نغسلش به كل يوم، بصح كل 2 jours 3 jours نغسل به. وهذه اللي ما عندهاش غير شوها الشيرات، شوفوا كي تغسلوا بيها تحسوا بوجهكم رطب، يبان لكم الفرق. ما تنباعش غالية، ما مانيش عاقلة شحال شريتها، بصح ما تنباعش غالية. هذه اللي ما شريتها تشريها وترد لي الخبر. وهنايا هذا حشايه، شاركت معكم حشايه، كانت باقيت لي شوربة وشوية من البيتزا، زدنا غير الدجاج ودرت لهم بطاطا اومليت. هذا ما كان شينا يايورت، وكان باقي تاني سوفلي زوج وكامونبير، والحمد لله يا ربي. وسمحوا لي شيرت لي شهيتكم في الجنة ان شاء الله يا رب. وهنايا غادي نشارك معكم la coiffeuse اللي نروح عندها انا، هادي هذا صالون ايناس للحلاقه والجمال، هادي جاية في 402. هادي انا بعدك اكثرية عندها. انا كي ما نخدمش في دار، كي نروح لدارنا نخدم في وهران، بصح كي ما نخدمش نكون هنا في تيغنيف وخصني نروح غير عندها. شوفوا ناس مليح، تعرف كي تعامل وتخدمك غاية. وهنا كي كنت رايحة هنا للعرس وريتكم شا لبست. انا كنت مقلقة، كنت غادي نحطهم ونوري لكم كاع شا غادي نبدل وش نلبس، ساعة ما قدنيش الوقت. كي لبستو قبل ما نلبس الملايه تاعي قلت لي بنتي، قلت لها روحي صوريني. باش نوري صحاباتي شا لبست. هنا كنت رايحة ça y est، وهنا ça y est كنت في العرس. غادي نخليكم مع الفيديو، فرجه ممتعة. وهنا ça y est كانوا حطونا العشا، داروا منيو شباب. وبالمناسبة هنايا نهنيها، هذه بنت حبيبتي وانا بنتها هذه نبغيها. نقولها ربي يهنيك ان شاء الله والله يكمل لك كاع كي متمنيه، ونقول لماماها تاني الله يكمل لك كاع كي متمنيه ان شاء الله. وهنا كانت جات هذيك النقاويه، هودنا لتحت بلا ما هودو جديد كاع، دويناها ما بيناتنا. غادي نخليكم مع الفيديو. وهنا نخليكم الشيرات ونقول لكم ما تنسوش ال j'aime وال partage والاشتراك، ونقول لكم مع السلامة في فيديو جديد ان شاء الله. bye bye.